والله. يا. خله هاي هنا، خله خبزه هنا على هاي الثاني، ايش بيك؟ كانت قلت له. تبغى تخلي بعد واحدة هنا. كفو كفو كفو. اوقف اوقف اوقف. خله بس اوقف. شوي الشباب دي يكملونها، شنو على ما كملت؟ والله بعدنا دقائق دقائق. دقايق؟ اه. هذا علاوي، علاوي احسن لاعب حيروي الشعب. علاوي علاوي لا لعبه، ها علاوي الحكم. وياها وعاده طبه واحدة. تلعب نقطة عندك. إيه. لازم تلعب صاحبك، يلا تلعب. والله العب يلا. والان مشاهدينا يلا لليوتيوب هذا. ايه حيدر ايه. تصير طبه واحدة لازم وياها عادي. ما لحقت صفر. ما داس عادي. كيف؟ علاوي، عم علاوي استاذ بالسمك. لا خادم ربه. هاي هناك الولد جماعتنا. يلا تشاك، يلا يلا صورني. فدوى قلبه. ها مهدي بشر. يا ملا عذبه على الفحم. اي اي. تعذيب والله. خليه ما خليه. لا لا مو صح. استعجل يا حبيبي استعجل. استعجلوا. يلا جيب الحطب. يوم طلع خرافية طبعا. تعذيب على الفحم. الله. والله عذبه. احلى احلى شباب. اصلا واحلى جلده صلخ. اخذها شباب. ارفع الثانية الثانية علاوي، هم شيلهن هم شيلهن. اي شيلهن هناك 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 نوديهن. اي بس دير بالك لا يدوسون عليهم. يلا شيله على يلا رجعها رجعها. يلا. بدت شو اسمه على المشوايه. شويات شويات. بس ينظفون السمكة عينك. يلا تشاك، ايش بيها ايش بيها ايش بيها ايش بيها؟ حتى كشور مالها. سلسلين بطنها. والشباب طبعا طول. اصلا جلده على الفحم. يا هو عاشت ايدك عمي استاذ. عزم النرجيله تعال. خليها هنا مالك. علاوي شنو اليوم؟ اليوم الاجواء شلون؟ اليوم البداية. اليوم جمعه والصلاة على محمد، فلازم نسوي سفره للولد. ولا لا؟ بس صور الاجواء. على الاجواء. شيء اليوم بالجزيره وين الولد؟ يعني عشوي علاوي ومهدي. عاشت ايدك علاوي ابو حسين. الله هذا المعدلين. معدل علاوي. خلي الصينية خليها. السفرة الخرافية، السمكة الكملة تم سمكة. هذا السمك مال ابحار. هذا ليش يبي الخلاط؟